السلام عليكم الاخوان، غادي ندخلو نجربو ال jeu اللي لاحت لينا Hamster Kombat اليوم ديال Xtreme Race 3D. غادي ندخلو ليها الدراري. كتدخل هاد اللعبة عبارة على واحد ال jeu ديال السباق ديال الدراجات، كتدخل كتسابق، وملي تتسالي في les missions ديالك كيعطوك واحد الكود كتدخلو في Hamster Kombat وتيعطيك ساروت. انا هادشي اللي غادي نجربو وغادي نشوفو واش هاد القضية كاينه ولا ما كايناش. انا déjà كنت دخلت ولعبت شي سباقات قبل، انا وصلت للسباق السابع ولا ما عرفت السادس، المهم تقريبا. هنا هادشي هذا ماشي مهم، هادو غير des options ديال الدراجة اللي غتلعب بها. هنا كيف ما كتشوفوا كتبقى اللعب. انا غادي نحاول نسرع الفيديو ديال اللعب باش بلا ما تحسوا بالملل، انا نحاول نسرعو. كيف ما كتشوفوا اللوغو ديال ال Hamster Kombat ولا شي واحد notification بالاحمر، كنوركو عليه كندخلو كيعطينا الكود. الكود كنكوبيوه، مورا ما كنكوبيوه الدراري كنخرجو تندخلو ل Hamster Kombat مباشرة. الدراري غندخلو ال playground، غنوركو على اللوغو ديال ال jeu اللي دارو، غنلقاو هاد الكود هذا اللي بلاصة الكود غنديرو لها coller وغنديرو échanger. Une fois غدير échanger الدراري، كانت عندي كما كتشوفو كانت عندي 6، غنورك على échanger ولات 7 صافي، كتربح الساروت صافي، وكتبقاو تلعبوا بحال هكا حتى كتزيدوا في السوارت. ما تنساوش تدعمونا ب like ومتابعة القناة باش يوصلكم كل جديد.